نقاء نقاء. ما أجمل ذلك النقاء الذي يعطي بلا مقابل، وقد غدا في هذه الأيام من أثمن النوادر. نقاء وضع في طريق الغابر، وأراني وجهتي التي أضعتها في عثرات هذا الطريق. هل هذا صديق؟ وعجبا له من رفيق. وما أكثر الذي لفعله أيها النقاء تجيد، تجيد التواضع في زمن المظاهر، تجيد المشي في مستنقعات الحياة دون أن تتلطخ به خطواتك. جميلة هي روحك وتنشر الجمال كغيمة تهطل بأمطارها على كل من أصيب بالجفاف. كن دوما كما عهدتك، مشرقا بالأمل معطرا بالعفاف، ولا تسمح يوما أن تطيح بك الجراح إلى أحد صحاري هموم الدنيا الفانية المليئة بالسراب الكاذبة. فسيكون هناك من سيدعي أنه لهمومك جدار ناصب، ولكن ستبحث عنه وستجد أنه جبان هارب. واجعل نقاءك لكل همومك سلاح، وكن مع الرحمن فوالله لا سواه دائم ليوم الفلاح. وكن مع الرحمن فوالله لا سواه دائم ليوم الفلاح. بقلم سارة بنت إبراهيم.